هلا والله متابعينا، اليوم جبنا لكم وصفة جديدة، مشويات على طريقة سيدرا. سيدرا، شنو راح يسوي لنا مشويات اليوم؟ راح نسوي موز مشوي. موز مشوي، هذا شلون؟ هذا راح نجيب الموز ونقسمه بالنص ونحط كاكاو ونحط مارشميلو ونحطه على النار لمدة 10 دقائق. يلا نجرب ونشوف. يلا. سيدرا. ها. نفتحها بهاي الطريقة، مو قلتي؟ نفتحها هيجي. ايه، قلت هيك. من النص هيك، تمام؟ ايه. جيب الموزة الثانية. انا بختي. نفتحها بالنص بهاي الطريقة. ايه. هيك تمام؟ جيب الكاكاو. نص نص. نسوي شرايح صغيرة. ايه. هيك. كل شريحة هاي بابا حطيتها نقطع كبيرة. الكاكاو إلى شرايح. هاي كبيرة؟ ايه. صغيرة، ما عليها شيء، سويها قطعة أصغر. هاي الكمية تكفي؟ ايه. تمام. اتوقع تكفي. نفتح الموزة هيك بهاي الطريقة. ايه، ونحط من هنا ومن هنا. نخلي الكاكاو داخلها، خلي الكاكاو داخلها بهاي الطريقة. ايه. طيب، وهاي المارشميلو كم قطعة نخلي؟ اثنين لو ثلاثة؟ ثلاثة. هاي واحدة، القطعة الثانية افتحها هسه سيدرا هيجي. ايه. ونخليها على النار. ايه. مدة 10 لمدة 10 دقائق. دقائق. يلا خلينا ناخذها ونخليها على النار. يلا. نار بهاي الطريقة، مو سيدرا؟ ايه. زي ما تقعد. بهاي الطريقة لما تنشوي، خليها لمدة 10 دقائق ونرجع لها. وهسه رجعنا بعد 10 دقائق، خلينا نشوف شلون صارت النتيجة ويانا. حارة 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 يا ابويا. استغفر الله شنها. طفي النار، وهسه ننتظرها شوية لما تبرد لأن حارة حارة نار. ننتظرها تبرد ونقطعها شرايح ونخليها داخل البسكت. وهسه نشوفها، اي هسه بردت، خلينا نفتحها نشيل هذا القشر عنها بهاي الطريقة. طلع الموزة صافية ويلي مستوية الكاكاو. نجرب نزيل القشر عنها. شنو هذا؟ قطعها شرايح، لا، اثنين، ثلاث. نجيب بسكت نصغر الشريحة شوية حتى تصير داخل البسكت. نشيلها بهاي الطريقة. أوه هو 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 هو. نسويها هيجي، هاي واحدة. طينا سيدرا قطعة ثانية من البسكت حتى نسوي لك واحدة انت همين، ونذوقها ونشوف النتيجة. خليها بهاي الطريقة. يلا بابا، خلينا نجربها ونشوف يلا. الطعم. جيبي صحن عنك، شيلي قطعة، شيليها شيليها، بس انطينا رايك ها. خلينا نذوقها ونشوف. والله طيبة. شلون الطعم؟ طيب. طيبة؟ أكيد؟ مو تضحكين على متابعينك، ترى راح يسووها. والله طيبة. طيبة طيبة. وصفة مضبوطة، عاشت ايدك سيدرا.